يا زلمة قلت لك تخافش على باصة. صفيت وصفت معلم. يلا زحلق. صحة. نتشكرك مدام علا لتطوعك معنا للمشاركة في الدراسة الخاصة لبرنامج 10. أنا الدكتور الباحث المسؤول عن أخذ استبيان اليوم عن العنف المبني على النوع الاجتماعي. بسيطة ولا يهمك. ست علا، شو مفهومك عن العنف المبني على النوع الاجتماعي؟ العنف واضحة، بدهاش معلمانية يعني، بس النوع الاجتماعي ها خربطني فيها. وضح. يعني العنف القائم على الفوارق الاجتماعية بين المرأة والرجل والولد والبنت أو بين هسا فهمت عليك. قصدك العنف اللي بيصير على البنت لما تنوي تشتغل وما تقدر لأنه المجتمع ما بتقبل تكون مضيفة ولا قرصونة. ومش بس بموضوع الشغل، كمان على الشكل واللبس ونمط الحياة وأي إشي خارج القوالب المجتمعية. مدام علا، هل تعرضتي لأي نوع من أنواع العنف المبني على النوع الاجتماعي؟ حسب، عند أهلي ولا عند جوزي المصون شفيق. عند أهلي ما كنت قادرة أفتح ثمي، كل شي ممنوع، وخدامة عند إخواني، وأكل كف خماسي على الطالعة والنازلة. بس جوزي شفيق نقيته تنقاية عشان ما أكون مثل وضع أمي. بس إيش، طلع بده ياخذ راتبي بآخر الشهر، أوس لحطيته عند حده. حضرتك مدربة رقص ولياقة بدنية، هل تعرضتي للعنف بسبب مهنتك؟ أولها لما فتحت النادي صاحب العمارة بدأ يضغط علي بأساليب أوسخ منه. كل ما أجي أدفع الأجار بقعدني بالمكتب لحالنا ساعة، يماطل ويعاكس ويتحركش. بس أنا مار علي هيك أشكال مصدية مثل وجهه، فقلت له راس مالها تليفون على الشرطة برفع عليك قضية تحرش. ولا هسا صار حاضر ستي وهلا ستي. تمام. هل تتوقعي الذكور يلي بنفس مهنتك بيكون الموضوع أسهل بالنسبة لهم؟ شكلك مش عايش في البلد. في أهل طردوا أولادهم علشان طولوا شعرهم بدل ما يقصوا مرينز. جاي تسألني عن الرقص؟ شو السبب برأيك؟ قال شو السبب؟ قال ما هو كل واحد عنده كتالوج معايير على ذوقه، بفتحه وبتأكد إذا يلي قدامه ملتزم بنفس المواصفات والمقاييس ولا لا، وعلى أساسه بتصرف. إذا متفقة إنه كلمة عنف ما بتنحصر فقط على الإيذاء الجسدي. عفارم عليك. يعني لما تيجي تقول للبنت انت نظفي واطبخي وربي الاولاد، وانت ما تتعلمي لا مدرسه ولا جامعه ولا حتى تشتغلي، حتى اذا اشتغلتي راتبك مش الك، مش يعتبر عنف هذا؟ صح، هاي أشكال متعددة للعنف. طيب برأيك كيف عدم المساواة بين الجنسين يؤدي إلى العنف؟ ايوه، اجينا لبيت القصيد. عدم المساواه بتخلي الزلمه يسوي شو ما بده، واحنا الستات بتروح علينا. ما بحرق راسي غير اللي بتقول لك حقه، تنسى انه زيها زيه. العنف المبني على النوع الاجتماعي هو أي فعل ضار يرتكب ضد إرادة الفرد بناء على الفروق الاجتماعية بين الذكر والأنثى. ممكن يجي بعدة أشكال مثل الاعتداء الجسدي، الاعتداء الجنسي، الاغتصاب، الحرمان من الموارد والفرص والخدمات، الإساءة النفسية، وزواج الأطفال. النساء عموماً هم أكثر الفئات المعرضة لهذا النوع من العنف، وأيضاً في فئات أخرى معرضة مثل الأشخاص ذوي الإعاقة والجنسيات العاملة داخل مجتمعنا. المجتمع أساسه التنوع وقبول الاختلاف ونبذ العنف بكافة أشكاله لحتى نحقق التوازن والمساواة بين الجنسين لحياة أفضل. لا العيب بيعالجنا ولا الخجل بحمينا. أنا رانيا الكردي، فنانة وإعلامية ومدربة مهارات حياة.